بيجي بيعرفك من غزة برضاش يشغلك. هاي اللي بدي أوصل لك إياه، مش راضي أحكيها، هيني قلت لك إياه. بيعرفوك من غزة برضوش يشغلك. إيش شو رأيك؟ قبل فترة دفنا كذا واحد يعني من العمال، جتهم جلطات وماتوا. ضغط يا أخويا، كله ضغط، تفكير، ضغط، قلة شغل، قلة عمل. وين صارت مسؤوليتك قبلها تستأجر دار لحالك؟ ما هو لما احنا قالوا لنا طردونا من ردانا ابو حميد، لما بدوا يدخلوا تساريح للعمال، بدت غزة ايش تشم نفسها، لانه احنا 17 سنة ولا 15 سنة اول اشي حصار كان. أنا وصلني شعور إنكم أنتوا زي المطاردين. 100% كلامك. كيف؟ حطونا في البساط اجباري، اجباري، دير بالك، جابوا البساط اجباري واخلوا رام الله، رغم انه ما حدش عمل اشي سوء لرام الله. يعني اذا شركة جوال مش رحمانة بتقطع عنك الدقائق انك تطمئن على عائلتك، بقول لك لا انت في رام الله. بفكرونا احنا في رام الله باللوم قاعدين الافات. بدي منه 7000 شيكل مش راضي يعطيني اياهم، وكتير عمال يتاكلوا. أنت معلمك عربي ولا يهودي جوا؟ أنت وين كنت بتتمنى لو إنه حظك وقع بدل رام الله؟ طول كرم وجنين. والله اهل جنين ناس طيبين، ممكن يشغلونا. انا بدور على شغل، بدورش على واحد يدينا حسنة او صدقة، بدور على شغل عشان نعيش. احنا طول عمرنا عايشين بكرامة وبدنا نموت بكرامة يا ابو حميد. يعطيكم العافية، حياكم الله. معك اخوك جهاد العفو من حي الرمال، شارع الشهداء. بتشرف الأخ أحمد تعرفت عليه، ولفت نظري في اللقاء هذا إنه لقينا حسن إحنا من عمال غزة موجودين في الضفة الغربية بعد الأحداث 7 أكتوبر. حاليا إحنا موجودين في رام الله، في عنا معاناة وفي عنا مأساة كبيرة. ويعني أنا لفت نظري في البرنامج هذا إنه لقينا حدا يهتم يسأل على حاجة اسمها عمال الضفة، العمال غزة اللي موجودين في الضفة الغربية. يعني هذه أهم نقطة، إنه اللفتة، وهذه ان شاء الله محسوبه لكم انتوا بتسالوا عن اهاليكم موجودين في الضفه الغربيه اللي من غزه. هذه اهم حاجه، انه يعني في اهتمام من الصحافه، بدت ترجع الصحافه تهتم فينا، انه احنا موجودين وعالقين ووضعنا هنا تعيس. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي، وضيفي لليوم العزيز جهاد أبو محمد. حلقتنا اليوم شوي حلقة خاصة بلشنا فيها، كنا بدنا نعملها حلقة العيد، حلقة فيها ذكر وإعادة تقديم صور الأعياد في غزة وصور الحنين للعائلة وغيرها من خلال التواصل مع أحد عمال غزة العالقين في الضفة اللي مشغولين كما كنا نعتقد في التواصل أو في لحظة العودة اللي بترقبوها لعائلاتهم وناسهم في غزة. ولكن اتفاجأت فعليا أنه همهم أكبر من هيك، همهم باليوميات، معيشتهم في الضفة تحديدا، في توفير فرص عمل، في توفير فرص عمل أو التفاصيل المادية اللي بتتعلق بإعانة أنفسهم وإعانة أهاليهم، أوضاعهم القانونية، مشاكلهم في حرية الحركة، تفاصيل تتعلق بأجار البيوت، تفاصيل تتعلق بيومياتهم، وتفاصيل أخرى من كثرة عزة نفس ضيفنا رفض أن يصرح عنها خلال التسجيل. ولكن قبل هذه الحلقة خبرني عن جانب منها. بدي أحكي لكم أنه كمان هذه الحلقة شوي خاصة، لأنه ضيفنا مشكور أبو محمد وافق أنه يقوم بهذه الحلقة معنا، ورغم تأكيده ما قبلها أنه إحنا ماش محتاجين نعمل فرقة أو فتنة ما بين أهالينا في الضفة وأهالينا بغزة، وهو حريص جدا بكل شيء رح تشوفوه حذر بكل شيء بقوله. ولكن مع ذلك في واقع حقيقي لازم نتطلع عليه ونشوفه، لأنه الواقع اللي بيعيشوه صعب، أو يمكن لازم ينحط على الطاولة مهما كانت يمكن تبعاته. ويمكن لازم نبطل شوي مجاملة أو هيك تجميل مجتمعاتنا مثل ما بنحب. شكرا لضيفنا اللي وافق على هذا اللقاء في الوقت اللي العديد
من عمال غزة العالقين في الضفة رفضوا انهم يعملوا هذا الحوار معي، رفضوا انهم يحكوا على معاناتهم، على يومياتهم، على الاشياء اللي محتاجينها لمخاوف امنية ولمخاوف اجتماعية ولمخاوف تتعلق بالسلطة، بمؤسسات حقوقية، بالمجتمع، بالناس اللي هم عايشين فيه او البلاد اللي هم عايشين فيها بهذا الظرف. ولكن هذا واقع صعب لابد منا انه ناخذ مسؤولية فيه ونعالجه كما هو. قبل ما أبلش بدي أشكركم مقدما على اشتراككم في قناة اليوتيوب ومشاركتكم هذا المحتوى مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. شكرا أيضا على اشتراككم في قنوات الاستماع. شكرا على التفاعل مع هذا المحتوى، بساعدنا هذا الحكي بتوسيع الوصول لهذه الحلقة. وشكرا لكل من يدعم بودكاست تقارب بالدعم المادي المباشر من خلال الرابط الموجود في الوصف، اللي بيساعدنا في تطوير إمكانياتنا وتطوير الإنتاج واستمرار إنتاج الحلقات. شكر خاص في هذه الحلقة العزيزة ديانا بطو على ترشيحها الضيف. شكر للعزيز سعد الوحيد اللي رافقنا في هذه الحلقة وكان له دور جدا مهم في تريح الضيف وإعطائه مساحته مساحة حميمية أكثر، ساعدني فيها لأن الضيف كان جدا مشدود. وشكرا أيضا للعزيزة ريهام مقادمي اللي لبت طلبنا بآخر لحظات لأنها تكون موجودة معنا في كواليس تسجيل الحلقة عشان توفر لإلي وللفريق كمان الدعم في إجراء هذه المقابلة. وبهيك منبلش. بقول لك محمد جاهز. انت متأكد انه هو جاهز؟ هو حكى لي هيك. انت حاسس من عينه انه هو جاهز؟ اشوف ابو حميد لا جاهز. ابو محمد يعطيك العافية. الله يعافيك يا حبيبي، الله يسعدك. غلبناك معانا احنا. ان شاء الله تبقى خير للعمال كلها ابو حميد. ان شاء الله يا رب. حياك ويعطيك الصحة. بلشوا يتحركوا حواليك، هيهم شايف كلهم اعطيهم اشارة بديش حركة حوالي. فيش حدا حواليا، وينهم؟ محمد راح خلاص. لا حواليا محمد، فيش الا محمد عندي. بدنا نقول له محمد بس اقعد عشان ما يشتتش تركيزك. لا عادي، الامور ماشيه، ايش بدنا نعمل؟ وجاب لك قهوة ومي وشاي؟ والله جاب لي قهوه وجاب لي ميه. طب خلص الامور طيبة. طيب ان شاء الله دائما بوجودك يا ابو حميد يا رب. حي الله، هلا بيك هلا بيك، يسعدك. الله يسعدك يا عمي يا رب. احنا اول اشي في هذا البرنامج بنترك الضيوف يعرفوا حالهم، فبدي تعرفنا على حالك عاد، غير انك ساكن عند دوار بمازن. لا انا مش حجيب سيره غزه نهائي، ولا ولا عشنا نحكي. بدنا نحكي عن معاناة العمال الموجودة في الضفة الغربية. مفهوم، بس احنا فعليا بدنا نتعرف عليك كمان، يعني بدنا نعرف مين الناس وين كنت عايش بغزة على الأقل. هذه لا أسئلة أمنية، فيش أسئلة أمنية وأسئلة سياسية. لا نهائي بدناش نبعد عنها. انت حاول انك ايش لما تسألني انت عارف الموضوع، يعني بديش انا اوجهك، انت فاهم الموضوع. خلص توكل على الله. احنا بلشنا الحوار، فتوكل على الله وتكلكش زي ما اتفقنا. انا بس اول اشي بدي اسألك اياه، بقول لك بنترك الضيوف يعرفوا حالهم، فتفضل عرفنا على حالك. قبل هذه الحرب وقبل هاي الايام كلياتها، شو كنت وين عايش وشو كنت بتساوي بحياتك؟ والله الحمد لله كنا عايشين احنا اولاد يعني ما شاء الله في غزة معروفين وسمعتنا حلوة. معك اخوك جهاد العف من غزة حي الرمال. احنا إلنا كلهيتنا محلات وعايشين وتجار كلهيتنا في غزة يعني، ووضعنا الحمد لله معروفين لكل البلد، لكل قطاع غزة معروفين من السلك للسلك زي ما بقولوها عنا في غزة، والحمد لله رب العالمين. دار العف وين ساكنين انتم؟ من وين الأصل أصلا؟ أي غزازوة، إحنا حي الرمال. حي الرمال. الأصل الدرج. الأصل الدرج. الأصل أجدادنا في الدرج، إحنا حي الرمال. وطول عمرك عايش بغزة ولا سافرت رحت جيت؟ لا والله طلعت على السعودية وطلعت على مصر وطلعت لفيت شوية في برا البلد. وشو كنتوا تشتغلوا في غزة دار العف؟ بيش منوعين بشغلهم؟ احنا تجار سيارات، محلات قطع غيار سيارات، مطاعم شاورما، يعني كل اغلب مطاعم الشاورما اللي موجودة في غزة. عندي ابن اخويا انا فهد العف تبع الشاورما، من رقم 1 في غزة في الشاورما، معروفين. عند مطعم عند انصار
شارع بين ابو مازن وعند انصار، احنا غادي مقرنا. انا ساكن في شارع الشهداء في غزه، يعني بعد مقاطعه السرايا ب100 متر لغرب بغزه، شارع هي الشهداء. زميلنا مش قلت لك انا في زميل لنا من دار الوحيدة دخل معنا، هيو دخل حاليا. هو سامعك سعد، عرفت وراح يطلع جارك هسا ابو محمد. سعد طلعت جار ابو محمد انت؟ تقريبا يعني حي واحد بس البلوك مش نفسه. هو صحيح، جار بكره، انا جار ابو مازن احنا جيران ابو مازن. واحنا جيران ابو مازن. مش بقول لك حي واحد احنا. انت مين الراجل جار الكل. من وين الوحيديه؟ انا وحيد دور ابو مازن برج الحريه، المهندس عبد الهادي ابو سعد. انت ابو بكر ايش بقرب لك؟ ابو من عم بكير. ابويا. احنا حبايب، احنا وياه عمر، جيران عمر احنا وياه، خير والبركه عمي. من ايام ما كان فاتح مدرسه سواقه عند السواقة. جامع العباس، ولا واحنا زالت جيرانه صحيح. ولا زالت. بس حمزه خسر. ومحمد بكير وبكر. وبكير كلهم اصحابنا واولادنا، هدول دائما عندنا في المطعم، زبايننا كمان، دير بالك، غير انه جيران زبايننا في المطاعم هم. وابو جميل ايش بقول لك؟ ابن اخويا. والله انا مشبهك على ابوه الصراحه على الحق. ابو الفهد اخويا صحيح. صحيح. مش بقول لك طلعنا جيران يا احمد، واهل احنا وياهم. ومعنا كمان زميلتنا ريهام، مش متأكد بس اذا بتعرف بتعرف تفتح المايك. جيتها هيك ضغطتها قلت لها تعالي، لانه كانت بتساعدني بالتواصل بالحلقة، فقلت لها تعالي بلكن عرفت تضيفي. ريهام رح تعرفي تحكي اشي ولا لبعدين؟ ريهام المقادمة. هلا بدي اشوف، انا بعرفش ريهام وين ساكنة، بس اذا بتطلع كمان ساكنة جنب دوارة بمازن يعني المقادم مشكلة. اغلبهم جنوب وشمال. بس يصح لها فعليا تفوت بنفهم منها، بس يا بعدين حيا بنشوف هاي. شو قصتها. بس ليش كل الناس اللي بالرمال ساكنين جنب دوارة بمازن؟ كل ما اسأل حدا وين بالرمال وكل جنب دوارة بمازن، شو ما هي القصة؟ هذه المنطقة انتشأت، كانت فاضية، احنا سكناها في امم 86 امم وكانت فاضية المنطقة هذه، وفي وجود دخول السلطة بدأت الايش، بدأت الأراضي تنباع. يعني هي أغلبها الأراضي هذه كانت كلها كروم عنب، من عندك من عند الأزهر لغاية شارع 10، كانت هذه كلها كروم عنب. فاللي اجى من برا واللي كان في الشرق بدأ يشتري فيها. اوكي تمام. وكانت الأراضي يعني بتراب المصاري، غادة رخيصة كانت، مش غالية زي الأيام. الأيام المتر بتاخدوش ب1000 دينار و800 دينار قبل الحرب. فكان الكل يشتري فيها، اللي بده يتوسع ينزل غربة ينزل غربة ينزل غربة، لما انتشأت مدينة من أجمل مدن العالم، يعني مش على قدر غزة كمان أو على قدر فلسطين، من أجمل المدن هي صارت منطقة الرمال وتل الهوى والله شفتها وشارع بتجنن. الرشيد. يعني إشي جنون جنون. أنا الواحد لما بتذكر كيف كانت وكيف صارت زي ما بقولوها على النت، امم يعني امم بتشتت مخه الواحد. أشهد بالله إنه هذه بلدنا ارتبينا فيها وانولدنا فيها وعشنا فيها، فبتقطع عليها الواحد، بتأثر من جوا من جوا. الواحد بتمه إيش يشوف هالمناظر اللي كيف كان عايش وكيف كان حاليا وكيف صارت حاليا، بنصدم. يعني الواحد بتجي له أيام والله العظيم النوم ما بيعرف يناموا عليها البلد، لأنها خسارة عليها، راحت هيك والله، راحت هيك البلد هذه. مشاهد تقيلة صعب الواحد يستوعبها، خاصة يعني أنا بس أكون شايف حدا قاعد بشارك صور حارته ولا داره ولا منطقته، يعني بنجن عليه والله. أخ أحمد، أهل غزة طيبين، يعني بهون على بتونش عليهم العشرة، وشبابها طيبين، ومش هاين عليهم بلدهم كيف راحت. يعني انت شاهد النت، كيف شاهد الشباب على النت بتمزعوا على بلدهم. بينزل كل واحد بينزل لك، كيف انا بتفرج على التيك توك بتفرج كيف بينزل لك كيف كانت غزة، كيف صارت. الكل بتمزع عليها البلد. لان اسمع، انا سافرت برا اقسم بالله، بقيت دقيقة بدقيقة اخلص شغل واستنى وقتش اروح على غزة. بقينا نصلي الصبح ننزل على المينا. يا ريت عندنا انت يا اخ احمد وندوقك من سمك غزة. أكلت أنا منه الصراحة، وضل عالي قبال أبو حصيرة. يعني في اوه، أشياء هيك بدوكها الواحد غاد، يعني خلص بنساهاش. اسمع والله البقعة هذه 40 كيلو اللي هو الشط تبعها، السمك الموجود فيه اقسم بالله ما موجود في العالم كله بطعمه.
وين ما مم. فيش بطعمه، فيش بطعمه. مم. كل إشي له نكهة. عنا تعال الرز القدرة، تعال عند شاورما فهد وكول يا معلم، ملهاش مثيل شاورمته في عنا في بس غزة. بدي اسالك انو اذكى فلافل لإلك غاد؟ أنا بالنسبة إلي باكل عند الخزندار، مش فلافل ابو طلال. الخزندار وأبو طلال. ما هو أبو طلال بس انو اذكى يعني؟ انت لا صاحبة والله، الخزندار. أنا صاحبة الخزندار وأبو طلال، يعني بين هذا وبين البنين يعني بروح. اه. والله يا طب راحت الأيام هذه. والعربية ولا النابلسية بتفضلها انت؟ أنا بفضل التنين. أنا عندي هدول، أنا ماليش على الفواكه بس على الحلو. أنا أبو السعود عندي معتمد. الله يسهل عليك يا أبو السعود. يا الله ما أجمل هيك كنافة يا أحمد، يا الله ما أجمل هيك طعم، ما بس فيش قل لي منها. ليه انا فعليا جربت العربية وضليت فعليا هيك يعني طعمتها غريبة، إلها بزبطش تاكلها غير عند ابو السعود. ولا إلها نكهة إلا عند أبو السعود، اه ملهاش نكهة إلا عنده. اه اه. اسمع، أنا أكلت في جميع أنحاء الضفة النابلسية، أقسم بالله ما في زي أبو السعود عليها طعم، فيش بتلاقيش. هسا هون بنقلبها مناطق بالكنافة. بالعربية اشهد انه ابو السعود، بس بالنابلسية احنا فعليا اصلا الواحد اللي عباب داره مش يعني بتحس النابلسية انخلقت عشان الناس تزايد على بعض فيها. بس يا بص، العربية خالص ملفها عند ابو السعود. و... النابلسية اشك للأمانة. لا، النابلسية عند أبو السعود رقم واحد. أبو السعود ده دير بالك فتح في مصر. شفته الله يبارك خسرناه، له. والله خسرناه. إن شاء الله بتعود شفته. هالبلاد، إن شاء الله بتعود هالبلاد وبنرجع ناكل عند هذا وعند هذا. حياة والله يا صعبة رب الأمور، يا الأمور رب يا صعبة رب يا أحمد. يا رب. ابو محمد بدي اسالك اتفضل. بذاكره كل واحد فينا فعليا بكون في مشهد هيك من المشاهد واحنا صغار، اللي بتعلق بفلسطين، بتعلق باحتلال، بتعلق بواقع بلد، اللي عمل منك هيك اشي فلسطيني، عزز هويتك الفلسطينية. فاذا بدي ارجع لاول مشهد انت هيك وانت صغير وعيت له ولا شفته، شو بخطر لك اوائل المشاهد؟ إحنا وإحنا صغار كنا نروح من المدرسة، هذه ولا عمرها بتنسي، نلبس الشورتات وعلى البحر. أنا كنت ساكن عند فندق الأمل على المينا. نروح من المدرسة وننزل على البحر، انتمنا لقبل المغرب وإحنا نسبح في المية. هذه ولا عمرها بتنسي هذه. يا أحمد، راحت الأيام هذه كلها. ورجع لي كمان، اعطيني كمان مشاهد. ما صارش عندك فعليا مشاهد مثلا؟ انت اي سنين، مواليد اي سنة؟ 72. اصعب سنين بطفولتك في مع الاحتلال كانت اي سنة؟ طول عمرنا. طول عمرها. اوائل المشاهد بتتذكر مشهد صعب تنساه بطفولتك؟ في الانتفاضة الأولى، شو صار؟ في الانتفاضة الأولى جانا الجيش على البيت. إحنا كنا ساكنين على مفترق، كانوا الشباب يرموا حجار وهم صغار، يرموا حجار وإحنا ساكنين على المفترق. إجا الجيش سحبني من البيت، قال إيه، كانوا كاتبين على الحيطان الشباب، هذا ولا عمرها بتنسي. قالوا امسح الحيطان من هنا. لقيت جبنا سطل شيد وجبنا فرشاية عشان ندهن الكتوبة اللي موجودة على الحيط. أنا وابن عمي، هذا منظر عمري ما بنساه. ابن عمي ماسك الفرشاية تاعته، هذا أدوبه يعني اللي بيعمل على الحيط زي هيك في الفرشاية. اللي هو جا الجندي قال له مش هيك اللي بدهن، حقدت الفرشاية في سطل البوية ودهن له وجهه. ولا هذه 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 ولا عمرها بتنسي هذه. ولا بس اقسم بالله مش كانت انتفاضه، لكن كانت ايام حلوه، لانه الواحد في بلده، ايش ما بده يصير بضل في بلده، ولا عمرها بتنسي. احنا بقينا نصلي الصبح وننزل على اصلي الصبح في جامع الكتيبه اللي هو جنب انصار. وانزل على المينا الصبح. هذا قبل الحرب يعني باشهر، يعني الفتره مش متعودين على هيك، مش هذه من اليوم، متعودين على هيك. انزل على المينا استنى اللانشات وهي طالعه اخذ منها السمك، هذه اللي ما اقدر انساها. يطلع عنا فريدي، يطلع عنا السويسي، يطلع عنا يعني اشي فظيع. نفطر فطور نشوي وناكل سمك. احنا زي البحر، لو طلعتنا من المية بنموت. طب انت في غزة شو كنت تشتغل يا ابو محمد؟ شو كنت تساوي؟ انا كان لي محل قطع غيار سيارات،
وتاجر سيارات، وعندي أولادي الله يخلي لك فاتحين مخبز باللف، بيطلعوا لفات شاورما، بيعملوا أو خبز لفات شاورما وبوزعوا لمطاعم غزة. مم. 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 عندي مخبز كله راح، البيت راح كم ولد عندك؟ الله يخلي لك 4 أولاد وبنت. ما شاء الله، شو اسمائهم؟ عندي جيهان وعندي محمد وأحمد وإبراهيم وفهد. ما شاء الله، يخلي لك اياهم يا رب. يحفظك إن شاء الله يا عمي، يحفظك ربنا. يسعدك. وين اراضيهم اليوم؟ وين أراضي؟ في غزة موجودين، وين في غزة؟ في خيم في حي على الرمال. على اتصال معهم؟ على اتصال معهم الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. طيب وانت وين بلشت تشتغل في الداخل؟ في 21 آخر يعني بنص 21 بعد كورونا. ها، أنا اللي هاي ملف المرحلة تجاري. اللي بعد 21 لما بلشوا يطلعوا تصاريح لغزة، صح؟ أيوة صحيح. أنا معي اه تسريح، معي ملف تجاري، عملت عليه التسريح وطلع لي هو المحل وهو رخصة مواصلات معايا، بجيب لي قد قطع غيار سيارات. اه ولما صارت 7 اكتوبر قديش كان لك جوا؟ كان لي 2 و4 شهور تقريبا. 2 و4 شهور بتروح وبتيجي؟ بروح وباجي. كل قديش؟ وقت ما اطلع بنزل، ما فيش عندنا بقى قيود وقتش تطلع ووقتش تنزل، بس بعد اللي يعني بتطلع الساعة 8 معك 3 العصر تروح تطلع من وانتوا غزة. تصاريحكم كانت 00 بأي وقت بتروحوا وبتيجوا ولا والله لساعات محددة؟ لا، بتطلع مثلا من البيت الساعة 7، يعني بيفتح المعبر بيستقبلك الساعة 7 الصبح، بيستقبل العمال لغاية 3 العصر، وانت مروح لغاية 6 7 المغرب بقى يستقبل يروح العمال امم المعبر. بقت الأمور و... سالكة، بقت الأمور وكنت تروح سالكة. وتيجي ولا كنت مقيم جوا عايش جوا؟ والله أنا بقيت مرات أشتغل جوا، يعني صح لي شغل، ما أقولش لا، لأنه البني آدم أهم شيء يكون عملي في حياته، إذا ما كانش عملي امم بيكون فاشل. امم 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 يعني رغم إنه السن كبير لكن بقتش تفرق معنا، نشتغل في كل إشي نشتغل. طب ابو محمد، انت لما دخلت جوا فعليا او اول مرة دخلت قديش كان لك مش داخل على مناطق 48؟ من 2005. واو، متغيرة عليك كانت وقتها؟ كتير كتير كانت متغيرة، وين بلادنا انت حلوة اشتغلت كلها. اول فترات؟ والله لفيت، أقول لك ما لفيتش، في كل منطقة اشتغلت، لفيت. اشتغلت في البحر الميت، اشتغلت في فنادق، أمور زي هذه. يعني الشغل جوا كان منيح، كانت الحياة كويسة، الحياة كانت جنة بالنسبة لنا. يعني أنت تخيل، أنت ما تطلعش من بلدك، يعني من 2005 لل 2021 حركة 16 17 سنة، صحيح؟ امم امم أنت تخيل إنك أنت تطلع، يعني كيف بدك تكون بتحس حالك إنك إيش؟ لأنه إحنا كنا محصرين، أنت بتعرف الكلام هذا، إحنا كنا محصرين، ممنوع نطلع وممنوع ننزل، كل إشي عندنا ممنوع. يعني انت فعليا ضليتك على تذكرة غزة من 2005 ل 2021 لبلشت تتنفس تطلع برا غزة. صحيح آه. صحيح. آه. آه. كنا محصرين. طلعنا والله فترة. كل كيف كان الشعور بالأول أول ما دخلت هيك؟ شو أنا بتتذكر؟ أول ما طلعت، وين الفكرك رحت يا أبو حميد؟ وين يا غالي؟ طلعت صليت في الأقصى. تخيل أنت الموقف هذا، تبقى في قشعريرة غاد بتصير، صح؟ شعور ما تتخيلوش، مم. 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 شعور ما تتخيلوش. أول ما طلعت من غزة ولا رحت أي منطقة، طلعت من إيرز، بقول للسواق وين بدك، وين سيارات القدس؟ قال له بأشر لي عليها، رحت عليها، فتحت الباب وقعدت بدون شعور يعني. أنا مش مصدق حالي إني أنا طالع، مش مصدق حالي إني رايح على الثمانية على الداخل. مم. مم. حياة مم. يا راجل، حياة. بلادنا حلوة، أقسم بالله بلادنا حلوة كثير حلوة. كتير والله. أحلى جو، أحلى مناخ في العالم، أحلى مناخ في العالم ما فيش منها. يعني مش مم. هيك أنت عايش في اسطنبول وعايش في تركيا، ما زي غزة،
مش زي في رام الله، مش زي الداخل. لا لا، احنا جونا بيختلف عن العالم كله. احلى بلد في بس العالم هذه. رطوبة، بس رطوبة يا ابو محمد، رطوبة عاطلة. غزة بنحم الرطوبة. بترحمش، غزة طبعا. غزة الرطوبة الضفة فيش فيها رطوبة. رام وحيفا، الله طول ر- كرم مليان رطوبة يا رجل. الساحل طول كله رطوبة، الساحل كله اه رطوبة. اه اما اه تعالي انت شرق، ما فيش رطوبة. هي انا موجود في رام الله حاليا، ما فيش رطوبة. رام الله هي بظن من اجمل الطقوس او اه الطقس. بعدين رام الله بتشوف الاربع فصول في ساعة فيها. بتبدا بتبدا اول شيء خريف، بعديها بتشد شويه بتصير مطر، بدخل فصل الشتاء، هذا كله في ساعه بكون. بعد هيك بعد بتصير ربيع، بعديها بتدي ايش؟ حماوه. يعني جو رام الله ما فيش منه في العالم للامانه. بلادنا حلوه. طب واللي بقول لك فعليا انه الناس اللي ربيت على البحر او على الساحل صعب عليها تعيش من غير بحر، احنا بقى صدقت ولا لا؟ انا قلت لك اياها، احنا زي السمك اذا بتطلعنا من الميه بنموت. وهلقيتها احنا هنا مش في بلادنا قاعدين، ورام الله ارضنا وسلطتنا ودولتنا يعني بلد واحده انا بعد حالي. انا لقيتها لو تيجي انت تقول لي اطلع على اي دوله في العالم بطلعش الا على غزه. يا رام الله يا غزه، غير هيك ما فكرش اطلع. ما مم. فيش مم. امكانيه اطلع من هنا. رام مم. الله بلدي وغزه بلدي. بتقبل مم. رام الله، لكن روحي وحياتي وتفكيري كله في غزه. اما مم. رام الله متقبلها لانها انا قاعد في بلدي في وطني قاعد، وبطلعش طيب من رام الله. ابو محمد، هات نشوف اول اشي لما لحظة 7 اكتوبر انت شو كنت تشتغل وقتها جوا؟ كنت اشتغل في فندق. شو تشتغل في الفندق؟ ماسك كل شيء والله، كنت انا بالفندق. يعني بتقدر تقول ماسك كل حاجه بقيت اشتغل فيه. باي منطقة؟ فوقيم. اوكي. وكنا نتعامل مع بعض، يعني احنا وياهم في الامور يعني عادي، وما فيش اي قصص وما فيش اي مشاكل، وكنا عايشين عيشه منيحه في الفندق. لكن بعديها الدنيا اختلفت يا اخ احمد. الدنيا اختلفت على الاخر. بس انت قديش كان لك بتشتغل اول اشي بالفندق هذا؟ انا قعدت فيه فتره الفندق، يمكن قعدت فيه سنتين. اه. لفيت برا وقعدت في الفندق، يعني اخر حاجه رسيت بالفندق انا قعدت فتره جامده فيه. مم. وغالبية الناس اللي كانت بالفندق عرب لا هي ولا يهود؟ لا هي صاله افراح. صالة افراح. صالة أفراح هي كانت عندنا عدد يجي جامد كبير أيامها. الأعداد كبير كتيرة كانت. مم. مم. أنا عارف أبو حميد. هذا ولما صار. لما صارت اللحظة هذه الخبر الخبر لحظة 7 أكتوبر. دير بالك أنا كنت نايم. أنا كنت كنت نايم. نايم. والله كنت نايم. أجوا الحراسات صحوني قالوا لي الحق. بقول له مش فيه. قالوا صوت الدنيا انقلبت يا ولاد، ايش فيه؟ قمت مفزوع من النوم، اطلعت الدنيا ما اشي جنون. تخيل وش العقل كان ساعتها. انا وكان معك ناس من غزة وقتها في الشغل في الصالة أو بالأوتيل؟ احنا كنا بيجي يمكن 6 عمال. 6 عمال. 6 عمال تقريبا. صلاح كنا 5 عمال من غزة صحيح. 2 في غزة، واحنا كانوا 2 مروحين لأنها كانت سبت، كان جمعة، وفي عيد موجود كان بذكر أيامها عندهم. ومنجهز بالصالة لأنه خلصت الأعياد، ومنجهز بالصالة عشان يبلشوا شغل. احنا كنا نعول أعداد نجهز الصالة، يعني على رقم أعداد الفرح، نجهز طاولات ونجهز كراسي ونجهز، نعمل يعني إعادة تظبيط للصالة من أول وجديد. وقديش كان لك وقتها مش رايح على غزة؟ لا أنا كنت كل أسبوعين أروح. مم. كنت كل أسبوعين أروح، كل 10 أيام مثلا، كل أسبوع أهوش، يعني لما أنا أشتاق للأولاد أروح. كنت أخذ برضو قطع غير سيارات، أتصل على التجار إيش بيجيبوا سيارات للفك للإشي، كنت أخذ منهم وأروح مم. مشاطيح للمحل. وانت بتنعد من الناس اللي كانت تروح كثير ولا قليل على غزة؟ انه في ناس كانت تقعد اكثر ما ترجعش؟ لا في ناس كانت بالشهر ما تروحش، بالشهرين ما تروحش.
لا أنا كنت كل مم. أسبوعين أروح، كل أسبوع أروح، عشان شغلي برضه كان في غزة وكنت أشجر على الأولاد وأشجر على المحل، فبقدرش ما أروحش. مم. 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 بس كانت بلادنا جوا حلوة، جوا البلد طيب، كانت حلوة. هذه اللحظة اللي قلت لي عنها اللي هي كل إشي تغير فيها، بنفع تعطيني الساعات الأولى لإلها لحد أنت في عندك تجربة اعتقال وقتها صح؟ كمان صحيح صحيح. الاعتقال تبعك كان بأي يوم؟ أظن ثالث يوم. ثالث يوم. هدول الثلاث آه أيام شو صار فيهم معك؟ الثلاث أيام هدول كنا مش قادرين نقف على رجلينا مع الخوف. اتسكرت الدنيا وقعدنا وين في المكتب جوا وسكرنا على حالنا نهائي. يعني كيف أقول لك إياها، كانت بشكل ما تتصوروش. يعني الرعب ما تتصوروش اللي كان معانا. احنا مش متخيلين الموضوع، احنا معناش خبر ايش بصير. مم. مم. معناش خبر ولا عندنا فكرة عن الموضوع، مسكرين على حالنا ومعناش خبر. وبتصل على معلم دبرنا طلعنا سوينا، ولا هو خايف كمان يجي. كان الوضع كان صعب، قدر ما اقول لك الوضع كان صعب صعب، خوف ورعب وموت كلها. وعدت الحمد لله رب العالمين. اللي له عمر بعيش يا ابو حميد، الحمد لله. بعد الثلاث أيام هدول فعليا إجوا واعتقلوكم من الموقع، ولا طلعتوا لمحل طلعنا تاني وأخذوكم؟ طلعنا. اللي هو احنا طبعا هي كانت اقرب اشي عندنا حاجز اللي هو ايش اسمه، هو على جنب الظهر بودي على الظهرية في حاجز مطار، حاجز مطار. طلعنا على حاجز مطار يومها، ومن حاجز مطار تم اعتقالنا. مش لحالنا طبعا، اخذوا ايامها معنا بيجي يمكن كل العمال اللي بدوا يروحوا من جوا، لانه العمال كانت جوا كياما. احنا كان عددنا يمكن 15,000 عامل عم اعتقد موجود جوا، كان عدد كبير ابو حميد. عندك فكرة وين كانوا موزعين أو كيف كانوا موزعين كل وقتها؟ واحد في شغله، كل واحد في شغله. اسمع، العمال غلابة، كل واحد بدور على ايش، على معيشة اولاده. يعني مم. اخر سنتين ابو حميد لما بدوا يدخلوا تساريح للعمال، بدت غزة ايش تشم نفسها. لانه احنا 17 سنة ولا 15 سنة اول اشي حصار كان، وعنا يعني كل اشي، لا شغل ولا عمل ولا اشي، وكل هي حياة عذاب كانت في غزة. برضو تنساش انه كان حصار، لا طلعة ولا نزلة، وما فيش شغل، واجار العامل داني يعني في غزة. انت عارف كان الايش بالنسبة لاجرات العمال في غزة، يعني مم. نسبة بسيطة ياخدوا العمال، ما يكفوهمش بين مصاريف وبين بيت وبين اولاد وبين مصاريف في بيوت. انت عارف الحياة مش يعني رخيصة زي ما كانت الناس بتخيل انه في غزة الحياة رخيصة وبتقدر تعيش ب10 وب20 شيكل. لا، ما فيش منه الكلام هذا. الحياة كانت غالية وما فيش دخل. بس وقتيش بدت العمال تسرح، وقتيش بدت تشتغل العمال، صارت غزة تشم نفسها، صار يعني الأمور تتحسن في البلد. صارت الناس يعني اللي في نفسه في حاجة يقدر يشتريها، اللي في نفسه ياكل يقدر يجيب أكله. اللي مثلا أنا يجي واحد زيي بشتغل، له أخو قاعد يساعد أخوه، يساعد ابنه. أنا جوزت 2. أنت فاهمني كيف أبو حميد؟ في الفترة هذه يعني الأمور كانت بدت غزة تشم نفسها، وصار اللي صار. ولا حول ولا قوة إلا بالله. إيش بدنا نعمل؟ قديش رب انحبست أبو محمد؟ إيه والله تقريبا أيام مش عارف أنا، مش متذكر، مش هي كتير يعني، حركة 18 يوم 20 يوم زي هيك مم. قعدت جوا. وانتوا الحاجز اللي بتقولي عنه كنتوا يعني خطتكم كانت تروحوا ولا وين تروحوا؟ على الضفة، ما فيش أمامنا إلا نروح على الضفة. امم ما فيش أمامنا إلا نروح على الضفة. أنا دخلت اللي خدونا من الحاجز، قعدنا من الساعة تقريبا 9 الصبح ل8 بالليل، وطلعونا من الحاجز. وبعديها مش عارفين وين رحنا. بعديها قعدنا الفترة هديك ومش عارفين وين رحنا. أنا اللي طلعني من اللي هذا إنه صابتني جلطة بكتفي، طلعوني على مستشفى رام الله. يعني الوقت لما انت طلعت، انت ما طلعت ب ب ب زي كأنه افراج جماعي،
كانوا بيطلعوا لا حالات فانت طلعت ولسه في ناس وراك. انا اللي كانوا تقريبا 5200 واحد محبوسين معانا. 5200 واحد وين كنتوا محبوسين؟ مش عارف وين آه. المقر اللي احنا كنا فيه، احنا مش عارفين وين رايحين وين جايين. مم. وقعدتوا من 18 ل 20 يوم صحيح. ومنقطعين بالكامل عن كل إشي؟ بالكامل، ولا بنعرف ايش فيه برا ولا بنعرف ايش فيه جوا. بتذكر أي ظروف كانت الاحتجاز فيها؟ الاحتجاز كان صعب، كان صعب لانه مش مهيئين كانوا للكميه هذه. كنا ننام كيف اقول لك اياها يعني، مواقع اللي هي عندهم كانت زي خلا يعني، منطقه خاليه وكل هيتها ايش على داير مدور سور صخر مصفط فوق بعضهم، ومش عارفين احنا وين كنا، وما فيش عندنا لا ضل فيش اللي سقف، كنا نايمين في العراء. مم. يعني كانت الامور صعبه لانه العدد كان كبير كبير كبير. وبعدها أبو انا محمد أنتوا أخدوكوا بتقول لي أخدوك على مستشفى هم في رام الله. ودوني على حاجز جلندي. انا لقيت حالي في حاجز جلندي، مش عارف وين كنت انا. ما لقيت حالي الا حاجز جلندي، فك القناع عني وقص المرابط البلاستيك وقال لي بتعدي الحاجز هذا هيك. انا مش عارف، انا فكرت حالي بدي اروح مستشفى والله، لانه اللي غاد لما صارت معي الحالة اخذني على العيادة اللي موجودة عندهم وقال لي بدي اطلعك على مستشفى. الدكتور اللي غاد دكتور روسي كان، قال لي بدي اطلعك على مستشفى، انت في معك جلطة في كتفي وطلعني على وين، على اني انا رايح على مستشفى، مش عارف انا حالي وين رايح. يعني هم بكونوا غيروا رأيهم حتى في الطريق. انا مش عارف ايش اللي صار كله هذا، ما بعرفش شيء. ولما طلعت من الموقع هذا السجن، الغرفة يعني، مش الغرفة اللي ايش اسمه بيسموه، والله نسيت اسمه يا شيخ. المهم طلعونا ندهوا على اسمي وغموني، وبعديها مش عارف لقيت حالي على حجز جلندي. بس هاي اللي بتذكره. هسا أنا طب ليش كنت فاهم إنه أنتوا جابوكم، يعني جابوا أعداد كبيرة وحطوها في رام الله وحطوا في طول كرم وجنين؟ يعني أنت اللي قاعد بتقول إنه في ناس كمان راحت أفراد. لا، في رجعني ناس معلش من لحالها، الأول. رجعني من الأول. في ناس دخلت لحالها. في ناس بعد الحدث دخلت لحالها، في ناس اجت على حواجز اللي هي الضفة الغربية من الشمال ودخلت. هذه ما دخلتش، ما مرتش عليهم، اما اللي مر عليهم اخذوه. انت شو فاهم قصدك كيف؟ مر عليهم أبو محمد؟ مش فاهم. يعني اللي كان روح من شغله راح على حاجز جلندي اخذوه، اللي راح على حاجز التركومية اخذوه، اللي راح على الحواجز هذا. في ناس ما كانوش اول يوم، من اول يوم طلعوا، هدول ما كانوش يلموهم، انت هدول اللي موجودين في رام الله حاليا. وهم طبعا جابوا ناس على رام الله برضه، هم طلعوا ناس كتير على رام الله، كانوا ياخذوهم ويودوهم على رام الله ينزلوهم. يعني أنت قاعد بتقول لي هسا في 3 تصنيفات للموضوع. وإذا بتتذكر هيك يعني بتساعدنا بس بشوية بالوقت أو بالفترات الزمنية. أنت لما دخلت لظرف طبي أو صحي بعد 20 يوم. انا لما مش وصلت لحالي، كانوا في كانوا ناس. معايا، لما انا طلعت بظرف طبي مش مع حالي، كان في معايا شاب بيغسل كلى، وكان في معايا واحد برضه مريض قلب، يعني طلعنا بيجي 5 احنا مرضى من آه. السجن. آه. طلعنا 5 مرضى. ودخلت أنت بعد بحدود 20 يوم بتقول لي. صحيح. طيب بعد وقتها لما أنت وصلت كانوا أصلا في عمال واصلين في رام الله موجودين؟ انا جيت هنا على الردانة، اخذوني على الردانة، لقيت يمكن الاف عمال، الاف عمال لقيت قبلي واصلين. وهدول اللي قبلك كانوا واصلين هم نجحوا لحالهم، دخلوا أول ما صار الحدث صحيح صحيح، لحالهم دخلوا لحالهم. ومركوا. لحالهم دخلوا ومرقوا. احنا يعني جيت انت قاعد بتقول لي في ظرف، انت لو انك مركت قبل بيوم او يومين كنت مركت، انت دخلت بعد ب3 ايام فاعتقلوك. صحيح مم. مم. يعني اللي صحيح. مركوا بالايام الاولى اول يوم والثاني يوم اول ممكن اول يوم يوم
اول يوم مرقوا، بعرفش تاني يوم انا كيف، يعني انا ما كنتش بس على عندي حظك علم. انت ثالث يوم، على حظك ثالث يوم تاني يوم هم بدوا يلموا، لانه احنا لقينا كتير برضو موجود جوا في السجن. من تاني يوم كانوا يلموا هم. طب بالسجن جوا ابو محمد كان في اي تحقيقات ولا بس اجراء لحد ما يعرفوا شو بدهم يساووا معكم؟ لا كان في، هم ما بعرفش، احنا كان السن كبير، انا عشان سن كبير ما حققوش معنا. مم. اه كانت تفرق وقتها؟ كيف؟ كانت تفرق بين السن الكبير والسن الصغير. مم. بس قصدي بسأل لأنه غالبية الناس اللي دخلت جوا اللي كان معكم تصاريح هم مشيك عليهم أمنيا قبل. طبعا اسمع عمي، هم بدخلوش اي حدا الا لما يشيكوا عليه امني 100%، لو اي غبارة ما بدخلش. مفهوم الكلام هذا؟ كل اللي كانوا العمال الموجودين كلهم ينضاف، فيش عليهم. مم. احنا مم. ناس مسالمة يا ابو حميد، ناس مسالمة بدنا نعيش. مم. طيب انا وصلت رام الله يا غالي. وصلنا رام الله، وبدت وصلت رام المعاناة. الله. بدت المعاناة. بدت المعاناة. يعني بدت مش المعاناة. انتهت المعاناة. لا بدت المعاناة. لغاية الآن بنعاني يا أبو حميد، لغاية الآن بنعاني. بتمهم أهل الضفة أولاد بلدنا، إيش بدنا نحكي يا أبو حميد. الحمد لله رب العالمين. بدت المعاناة وشدت كمان علينا يا أبو حميد، وهلقيتها في شدة أكتر. إيش يقول الواحد. أبو محمد أنا حدا مهووس بالتفاصيل، فأنت بتعرف بسألك وأعطيني يعني أعطيني التفاصيل قدر الإمكان. أبو حميد الشاشة عندي مغطية. يعني مش شايفني قصدك؟ لا طب هات نشوف محمد إذا هي اجي، هي بتظبط لنا محمد. إياها. هلقيتها تمام. عشان هيك فعليا أنت يعني ما صرت قاعد تعطيني إجابات قصيرة، بطلت شايفنا أبو محمد. بالضبط. صحيح. لا إحنا فعليا بدك تعطيني الإجابات الطويلة. جاهزين يا أبو حميد. احنا قبل هنا. قبل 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 ما نروح على رام الله شوي، بدي ارجع بس لقضيه هذه الفتره الزمنيه اللي لسه ما نحكاش عنها منيح، مع الوقت بتبان. بس انت لما طلعت بتقول لي فعليا انه لما بتكون كبير، انت كبير قديش عمر الصغار؟ لما بتقول لي انه مثلا كان في صغار معكم بالسجن. هم آخر حاجة دخلوا من 28 سنة. يعني اللي اقل عمر كان مسموح ياخذ تصريح 28 سنه، هيك 27 قصدك؟ 28 دخلوا. 27 28 دخلوا. ومن الناس اللي انت شفتهم بس بالنقطة الاحتجاز ولا المعتقل ولا المعسكر ولا ايا كان، حتى شكله اللي انت بتقول هذا معسكر سري يعني بجوز يكون. ما بعرفش آه، أنا وين كنا إحنا. هل بتعرف ناس لليوم مش مبينين؟ لا بعرفش الكلام هذا أنا. لا يعني انتوا اللي كانوا حواليك جوا السجن طلعوا معك؟ لا، اللي كانوا معايا روحوا، أنا بعرف كلهيتهم هم روحوهم، ما جوهمش على ها رام الله. ها اه اللي أخذوا فيه قعدوا أظن شهر وشوية هم غاد عندهم، وبعديها روحوهم كلهم على غزة. يعني فرقت معك انت لو ما لا سمح الله، مش لا سمح، لو ما صارتش معك الجلطة فعليا كان انت هسه في غزة. كان في غزة هلقيت أنا. واو. بس هم طلعوني كمريض على تعالج في رام الله. هسه مكان. هسه فهمت عليك شوي. صحيح. طب قديش عندك تقديرات للناس اللي رجعت على غزة من العمال؟ انت قاعد بتقول لي ضربت رقم مش عارف قديش دقيق بدنا نفحصه بعدين، اللي هو 15,000. قديش تتخيل روحوا؟ احنا هم كانوا عم اعتقد انا السجون كانت مليانه عمال مش طبيعي. كان عمال جنود فوق ال 5000 واحد. كتير كتير، كان اكتر من 5000 موجود واللي فوق. نزلوا على الضفة قديش أعدادهم في تقديرات؟ حاليا في 3700 واحد تقريبا هنا حاليا. 3700. وروحوا بيجي 4000 واحد كمان. روحت السلطة، عملت لهم تنسيق مع الجيش وروحوهم على غزة. هدول روحوا وين؟ بوقف إطلاق النار الأول، الهدنة الأولى؟ تقريبا في الهدنة الأولى.
الهدنة الأولى. روحوا في كمية من الشباب من العمال. طب والباقي وين؟ الباقي موجود في الضفة هنا موزعين بيشتغلوا، مش بيشتغلوا، هايهم قاعدين هنا موجودين. اللي بيصح له شغل يوم يومين. مش بقول لك بدت المعاناة من ساعة ما دخلنا الضفة احنا ابو حميد. طب أنا بدي أسألك أول إشي، هسه بدنا ندخل للمعاناة شوي شوي. بس أنت هون كان أول مرة بتفوت على رام الله؟ لا انا كنت اعدي الضفة الغربية وين انت؟ اللي في التسعينات وفي الثمانينات كنا نعديها عادي الضفة. وقديش متغيرة عليك كانت بعد ما دخلت عليها بال 2023؟ كتير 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 متغيرة. كان حاجة اسمها طيرة من رام الله تحت وتحت فيش، ما فيش طيرة كانت. يعني كل الدنيا متغيرة لقيتها الضفة. الضفة كانت نابلس فيش إلا كان فيها جبلين، بين الجبلين هاي نابلس لقيتها كل هيتها مدن، حتى الجبلين كان فاضيين. اطلعت المرة هذه لقيت كل نابلس بنيان. كتير متغيرة الضفة كانت، يعني للأجمل متغيرة، وبناسها ناس كويسين والله. عندك انت نابلس ما شاء الله عليهم، عندك طبعا طول كرم، عندك تبعون الخليل ما شاء الله عليهم. الخليل كنت دائما اروح ادير بالك اتسوق منها يوم الجمعة. مرات ما اروحش انام في الخليل، ايش في نفسي اشتري في الخليل واخذهم معايا للولاد لما نروح. اخ يا ابو حميد راحت كل شيء هذه راح. هذه هذه أي سنين هاي أبو محمد اللي أنت بتقوله؟ فترة التسريح كنت فترة دائما التصريح. كنت دائما اروح يعني على هو الخليل. التصريح بالنسبة لكم انتوا كان حتى بدخلكم على الضفة، مش بس بتدخلوا تشتغلوا في الداخل وبترجعوا؟ كان مكتوب في كل اسرائيل للضفة الغربية ما عدا ايلات. تمام. فانت فعليا اصلا سبق واجيت على رام الله، يعني مش هب ولا انت لاقي حالك في رام الله، لا يعني دخلتها. الفها عارفها. مآلف عليها رام الله. أنا رام الله من أجمل بلاد فلسطين يا رجل، مالك تنسبش، لازم يعديها الواحد. رام الله بلادنا حلوة، بحكي لك بلادنا حلوة، لازم نجيها ونزورها ونتعرف عليها وعلى أهلها كمان، نقدرش ما والله ابو نسيبهاش. محمد، بس نخلص ان شاء الله تمرق على خير هاي الايام السوداء. بدي اخدك ونطلعك برا البلد عشان تشوف بلادنا حلو، بس في بلاد احلى. شو لا رايك؟ لا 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 لا, لا فيش أحلى من بلادنا. قد ما بدها تكون برا أجمل، مش أجمل من بلادنا، ولا في جو بلادنا. احنا مشكلتنا مش رابطتنا مع البلد، يعني مش رابطة جمال بلد يا يعني، عمي بس احنا يعني. رابطة عاطفية من جوا. ايوه هي رابطة عاطفية رابطة احنا. عاطفية هذه ما احنا بنقدرش ابو نتخلى محمد، عنها. انا ليه بقول لك فعليا على قصة الجمال؟ لما يعني اللي زينا تغربوا وطلعوا درسوا برا وهيك، تعرف من واحنا وصغار يقولوا لنا بلادنا اجمل بلاد، بلادنا اجمل بلاد. تمام. تمتها وإشي معلقة في تاني. قلبك وفي ذهنك وفي مخك. هسا اول اشي بتطلع برا بتنصدم، انت بتقول والله عمي في بلاد احلى، بس انا مش مشكلة، انا رابطتي مع البلد مش جمالها، لا يا رابطتي مع عمي، البلد اشي تاني. عاطفة عاطفة اه مم. ربطتنا مخنا وحياتنا وعقلنا وكله في بلادنا. أنا مم. بقول لك سافرت برا، بس أنا لدقيقة يجي معاد التذكرة عشان أروح على بلدي، وعايش في مم. الجنة كنت. وأنت عارف مصر وعشت في مصر وعشت في السعودية وهان وهان. ما فيش زي بلدنا، فيش زي غزة وزي الضفة وزي المناطق، ما فيش زي بلدنا. مم. فيش أقسم بالله في العالم كله في جونا ما في. هيك أنت عايش في اسطنبول، بتقارن جو رام الله وجو غزة زي جو اسطنبول؟ انت كل شوية عندك. والله عم ابو محمد، لولا هدات يعني، لو في هدات بال شويه ما بتلاقيش ولا حدا طالع يعني. بتنسبش عمي، حتى كنت بتنسبش. بتطلع على الشباب اللي في غزة. لما انت بتقولي من 2005 محاصرين، لما انا باجي بتطلع لحد 2020 و21 لبلشت الشباب اكثر تهاجر، 19 و20 و21. بس انت تخيل حتى كل سنين المعاناة من 2005 ل 2000 2015 و16 و17 ل20 لبلشت تطلع هاي الاعداد الكبيرة. بس انه الناس كانت متمسكة في البلد، يعني بإيديها وجريها بتدور على أي بصيص أمل طوال الوقت. وبقول لك والله ابو لولا. حميد الشاب بيطلع من عنا من غزة حلو، بيطلع بيشتغل وبياخد جنسية برا، لكن لما يجي يتجوز بيتجوزش أجنبية، بيجي بياخدها من غزة. انت فاهم كيف؟ يمكن انت عندك الامور هذه موجودة.
ممكن بس ليش يتجوز. ليش بيسووا هيك ليش الفلسطينية؟ يعني مش بس اهل غزة شباب غزة، كل الفلسطينيين. ليش بنسوي بتجوزش؟ هيك احنا بتفسيرك؟ انت هلقيتها هيك موجود في تركيا، آه. اعتبر حالك مش متجوز وبدك تتجوز، من وين بتجيبها؟ انا بدي اجي على قدرك، انت بدي تشجع قدر ناس تانية، من وين بتجيبها؟ والله بتحرجني هيك انت. احكي يلا، انت ماخذ من وين انت يا ابو حميد؟ انا بستنى الحرب تخلص عشان ربنا ييسر الامور ان شاء الله، عشان تجيبها وناخذها من من البلد. الضفة. مم، مم، مم. ذهنك وين تفكيرك وين وعاطفتك وين؟ في بلدك. مهما تتغرب تلف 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 وتمك، انت البلد هذه في ذهنك بتروحش. احنا يا الفلسطينية هيك نقدرش نعيش بدونها. تعال جيب لي جنسية برا هلقيتها، وجيب لي راتب شهري برا، بطلعش. انا اجى ابني بده يهاجر برا في الايام اللي الشباب طلعت، قلت له يا بنموت هنا يا بنعيش هنا، اما طلوع برا البلد فيش. رفضت انه اولادي يطلعوا. طب عندي اولادي ما رضوش يطلعوا على الجنوب، قعدوا في الشمال في اثناء الحرب. شو رايك؟ ايش غزه والجنوب؟ سمعني؟ سامعك سامعك. ايش بين غزه والجنوب؟ غزه وخانونس ولا حاجه. ما رضوش يسيبوا غزه، طلعهم في غزه. صعب الامور يا ابو حميد انك انت تيجي تتغرب برا. احنا تعودنا على اشي، على نمط معين وعلى برستيج معين. صعب ان نعيش برا، صعب. لما نطلع برا بنشتاق لها، نقدرش نبعد عنها. ما ضلش في العمر عشان نسيبها. بس احنا معاناتنا هلقيتها موجوده هنا، العمال اللي موجوده في رام الله يا ابو حميد. كيف بلشت المعاناة معك في رام الله اول اشي؟ بلشت المعاناه هنا، كل ما نيجي نقدم لشغل صعب يشغلونا، بخافوا. نقول لك انا اشغل غزاوي حاليا، لا ما اقدرش اشغله. بدت المعاناه من النقطه هذه. اجارات البيوت غاليه، تقدرش انت هنا، يعني اللي كان جايب له 5-6 آلاف شيكل معاه من معلمه من هنا شغال فيهم خلص. مصاريف غزه لما بده يجي يشتغلوا الشباب هنا عشان يغطوا اهاليهم ما بيقدروش، ما فيش شغل هنا يعني. العمل هنا قليل كتير يا ابو حميد، بهدله. احنا متبهدلين هنا. يعني هيدا اللي قاعد لي فتره بدون شغل، مش لحالي، كذا عامل بدون شغل، كذا كل تقريبا 80% من العمال قاعدين بدون عمل. بس انت وين صار اصلا، وين اجالك شعور انه انت بدك تشتغل؟ يعني هذا متأخر. الايام الاولى لما انت وصلت ما كانتش بلشت المعاناة ب... المعاناه مبلشه بالشغل. من يوم الحرب. المعاناه مبلشه يا ابو حميد. فاهم، بس قصدي فعليا انت لما وصلت رام الله، اللي فهمته من بقية الشباب اللي حكيت معهم انه كل واحد اخذ وقت لحد ما فكر انه قعدتنا برام الله طوالي مطولين. هذا اللي بحاول اقوله. فكرنا انه شهر وتخلص الحرب، شهرين بالكتير وتخلص الحرب، اقصى حد 3 شهور. فكرنا خلص بعد 3 شهور ايش بضل، كنا نقول عدوها خلصت. الحرب هلقيتها صار لها 8 سنه و8 شهور، 9 شهور، دخلنا في التاسع. بدت المعاناه بعد شهرين من الحرب. كنا نقول خلص عدوا ربك بيسر، عدها بتوقف الحرب، عدنا ما نروح، عدنا كذا عدنا كذا، على الفاضي. يعني انت بدت قعدت المعاناه تقريبا شهر وإشي برام الله، من على امل فعليا الرجعة. على امل الرجعه. كنا قاعدين في الردانه، السلطه وفرت لنا اللي هو سكن الردانه اه. في عين مصباح، عملت لنا سكن جماعي اللي هو كان نادي هذا باسكت يلعبوا فيه، ووفرت لنا اياه البلديه بنا مع الاخت ليلى غنام، ووفروا لنا اياه. وكانوا ما يقصروش، حرام يجيبوا اكل، يجيبوا فطور وغدا وعشاء اول شهرين. يعني على مدى شهرين فطور وغدا وعشاء، ودونا ملابس اولها. يعني الواحد كيف يحس بمعاناه انه تفكيره كلهيته ايش بمصير اهله في غزه، ايش مصير اولاده، ايش مصير اخوته، ايش مصير اولاد اخوته، ايش مصير العيله، ايش مصير البلد. انت فاهم كيف؟ فبعديها بعد ما رسيت الامور انه فيش توقيف حرب، بدا الواحد يفكر يشتغل عشان يقدر يصرف على اللي موجودين في غزه، لانه الحياه صعبه عندهم، لا اكل ولا شرب ولا مياه والحياه يعني صعبه ماديا،
والإشي غالي عندهم. يعني عندك أنت لقيت كيلو السكر عندهم في غزة 240 شيكل، أي إشي اللي حبة البصل ب50 شيكل بيشتريوها. يعني العملة ملهاش قيمة غاد يا أبو حميد. قد ما بدك تبعت غاد بغطيش مصاريف يومين. وانت هنا كمان برضو بدك مصروف الحياة. بتعرف انت في رام الله وفي الضفة الغربية كيف يعني النسبة عالية، عالية المعيشة عندكم هنا موجودة في الضفة، عالية المعيشة، يعني صعبة الأمور. احنا هلقيتها تايهين. عارف ايش تايهين؟ توهان عنا. ولا حد يعني بقعد مع الشباب الغزاز واللي موجودين في رام الله هنا، الكل تايه، لا عارف يشتغل ولا عارف يعيش ولا عارف يبعت لأولاده. احنا هنا الأنورة بتدينا عن طريق مكتب العمل، توجيهات مكتب العمل، بتدينا كل شهرين ثلاثة 700 شيكل. ال 700 شيكل يا بتدفع ايجار بيتك، ايش بدك تعمل فيهم؟ ايش بدهم يعمل ال 700 شيكل؟ يعني انا الي طلب واحد عند اهل الضفة، لانهم هدول بلدنا وهدول اخوتنا. ويعني كيف اقول لك اياها، يعني المفروض نتحمل بعض. لو كل واحد شغل واحد عنده، بديش اقول لك يتصدق عليه او يعينه او يقف معاه كي يعطي له حسنة مساعدة، لا، يشغله، يعتبروا انه هذا خلص منهم. يعني احنا منكم، احنا منكم، ما وانتم منا. انت فاهم كيف؟ يعني انا بطالب اهل الضفة بالكامل عامة انه كل واحد ياخد واحد، كل واحد ياخد واحد يتبناه يشغله عنده، ما يدلوش حسنة او صدقة، ياخده يتبناه يشغله عنده عشان يقدر هو يعيش موجود هنا، ويقدر يبقى يساعد اهله ولو باي شيء، ولو بكيلو طحين في الاسبوع يبعت لهم. انت كيلو طحين حقه 110 شيكل يا ابو حميد. وكل واحد عنده اطفال. احنا يعني سن كبير اللي موجودين في رام الله هنا، كل واحد عنده اطفال وعنده عيله وعنده بيت. انا الله يخلي لك احفادي مع اولادي مع كلهم بيطلعوا 21 وقاعدين ايش فيش شغل. انت بتعرف لا في عمل ولا في شغل. اللي بيطلع ممكن وهو ماشي ينقصف يروح، الله يسهل عليه. على فكره اللي بيموت بتريح. وفي عمال هنا توفت كتير، جاتهم جلطات وتوفوا. يعني قبل فتره دفنا كذا واحد يعني من العمال جاتهم جلطات وماتوا. ضغط يا اخويا، كله ضغط، تفكير، ضغط، قلة شغل، قلة عمل. يعني بتيجي علينا ايام هنا في الضفة الغربية الوضع صعب. انك كعمال موجودين من الضفة، موجودين في من غزة في الضفة، وضعنا صعب للغاية، وضعنا صعب. ابو محمد، بدي امسكهن وحده وحده عشان افهم عليك فعليا الاشي ونوصل، يعني نفهم على بعض اكثر. تفضل. اول اشي، انت لما وصلت رام الله قعدتوا في سكن خاص، وقتها كان في نقاش على فكرة اريحة، ولا انتوا بدكم تقعدوا تضلكم في المكان السكن العام، او بدكم تروحوا تاخذوا شقق؟ كان في طوشي وقتها صح على الموضوع هذا؟ في عمال رفضوا، شو صار وقتها؟ في عمال رفضت تروح على أريحة، لأنه السكن اللي كان أنا ما رحتش أريحة على فكرة. أنا بتمتني في رام الله هنا موجود. في عمال موجودين في أريحة حاليا، موجودين عمال في أريحة في الأمن الوطني، بس ما فيش لهم شغل. خلتهم السلطة قعدهم عندها. في عدد ماشي كبير، أما الباقي كله قاعد بدور على رزقه عشان يقدر يصرف على أولاده، لأنه الحياة صعبة في غزة يا أحمد. الحياة صعبة. لو أنت اشتغلت هنا ب2000 شيكل وبعتهم ال2000 شيكل بقعدوش 3 أيام، عندهم 4 أيام. أقل بيت في غزة بده مصروف في اليوم 500 شيكل، وما بيجيبش طبخة زي يعني طبخة عادية ممكن يمشيها فول عدس أي شيء بدها 200 شيكل. بدك تعمل صحن سلطة في غزة بكلفك 250 شيكل يا أحمد. طب هدول أطفال بدهم يعيشوا. إحنا بلد واحدة، المفروض يعني هم يقفوا مع العمال عشان يقدروا يساعدوا أهاليهم العمال. وربنا بيبارك. يعني أنت لما تيجي تتبنى واحد تديلوش حسنة ولا تديله صدقة، شغله، شغله، تسيبوهمش هيك دعايمين، تسيبوهمش مرميين. أنا بناشد أهل الضفة كلها ما يسيبوش العمال، لأنه كل عامل من العمال وراه عيلة كاملة في غزة. هسا انت برايك مين اللي عنده الحل لهذا الموضوع؟ بتناشد مين؟ انت جهات رسمية ولا عيال أنا ولا بناشد مصانع؟ الكل، مين بناشد الكل؟ الكل، بناشد كل واحد له كل فرد في الضفة، كل سلطة. بناشد السلطة، بناشد الوكالة، بناشد المؤسسات الدولية، المؤسسات حقوق الإنسان كمان بناشدهم. ليش هدول ضايعين؟ إحنا ضايعين.
يعني تعال انزل معايا، انا هلقيت مستعد اخذك على كذا عامل، اقسم بالله ما في عندهم حياة يعيشوها، حياة يعيشوها ما فيش، اغلبهم قاعدين. انا هي صار لي فترة قاعد بدور على شغل، وانا سن زلمة كبير، سني كبير، بدور على شغل. ليش؟ عشان اقدر اعين اهلي، اقدر اعين اولادي. حياتهم صعبة، مش انا لحالي، انا بحكي عن 3750 واحد موجودين في الضفة الغربية. طب أبو محمد، أنت لما نزلت على رام الله أنت والناس اللي زيك، قديش أخدكوا وقت لحسيتوا بثقل الموضوع إنه أنتوا لازم تصرفوا، تكملوا تصرفوا على عيالكم في غزة، وبنفس الوقت لازم تعينوا حالكم؟ من اولها والله يا ابو حميد، والله من أنت اولها قلت بدينا. لي الواحد أجا معه 5000 شيكل 6000 شيكل صرفهن بسرعة. اغلب العمال اجوا دخلوا معهم مصاري، اغلب العمال طبعا كانت اخر شهر. وفي احنا اتكلنا، دير بالك، انا هي المعلم مش راضي يديني الشهر اللي انا قبضته، اللي انا اشتغلته عنده، مش راضي يعطيني اياه. بدي منه 7000 شيكل، مش راضي يعطيني اياهم. وكتير عمال هذا اتاكل. اللي معلم جوا. اه المعلم جوا ما ادانيش اياهم انا. أنت معلمك عربي ولا يهودي جوا؟ لا كان يهودي جوا. ليش بدوش يعطيك إياهم؟ مش راضي يعطيني اياهم. لا انا ولا العمال اللي معايا كلهم مش راضي يعطينا اياهم. يعني في اخذوا عمال، في اخذوا رواتبهم، واحنا ما اخذناش رواتبنا لليوم، احنا مش راضي يدينا رواتبنا. بطل يرن علينا، بطل يرد علينا على التليفون، ومش قادرين نعمل اي شيء. لمين نشكي؟ لابوك القاضي. انا المجموعه اللي كانت تشتغل معايا في الفندق كلهم ما اخذوش رواتبهم. انتوا وقتها كانت 7 اكتوبر، يعني 10 اكتوبر كان لكم 10 ايام، قصدك انت فعليا في لكم شغل 10 ايام؟ شهر و10 ايام. شهر و10 ايام، ما كنتوش قابضين اه الشهر اللي قبله؟ احنا كل 10 الشهر بنقبض. كل العمال ولا انتوا في الاوتيل؟ احنا في الاوتيل، وفي كتير زينا هم بيقبضوا ب10 الشهر. هم طبعهم هم بيقبضوا مم. ب10 الشهر. في كتير ما اخذوش رواتبهم. يعني انت اصلا قاعد بتقول غالبية الناس اصلا اللي كانت موجودة هي اصلا ما كانتش قابضة الشهر اللي قبله. صحيح، وما اخذوش مم. رواتبهم. انا واحد من الناس ما اخذتش راتبي، برن عليه مش راضي يرد علي. انا والمجموعه اللي معايا كلهم، الشباب العمال اللي كانوا معايا، ولا واحد اخذ راتبه. في شاب له 14000 شيكل ما اخذهمش، في شاب له 10 ما اخذهمش. ايش تحكي يا ابو حميد؟ ايش نقول؟ احكي لي انت فعليا لما اجيت على رام الله كان عندك سكن؟ احنا كنا فاهمين في الاول، وبظن شوي يا ابو محمد في نقطة قبل يعني، بظن بيختلف الاشي من بلد لبلد، يعني من مدينة لمدينة، من محل لمحل، صح ولا لا؟ صحيح بيختلف الاشي من يعني شقة رام الله لشقة. اصعب اشي؟ كل الضفة صعبة، حياتها صعبة. كإحنا موجودين هنا فيها، أهل البلد لا عايشين ومتأقلمين، بس إحنا عايشين بحياة صعوبة. يعني لقيت أنا بستأجر بيت، تعال اتأخر عن تبع البيت يومين واحد، بقول لك فضي البيت، يلا اطلع بجيب غيرك. مش عارفين وين نروح يا أحمد، في دوامة بس انت ناس. وين صارت مسؤوليتك قبلها تستأجر دار لحالك؟ ما هو لما إحنا قالونا طردونا من ردانا. حلو، وين تطردوكوا؟ طردونا قالونا خلص الردانة بدنا نسلمها للبلدية، يلا اطلعوا بعد على أريحة. قديش؟ بعد تقريبا شهرين وشوية. بعد يعني انتوا شهرين. لما كانوا بيطلعوا فيكم على أريحة كانت الفكرة انه لازم يسلموا القاعة اللي انتوا موجودين فيها؟ صحيح. فتسكر الباب انه انتوا يا اما بتروحوا أريحة يا اما بتضلوا. غالبية الناس كيف فهمت منك ضلت برام الله، اللي طلعوا على اللي أريحة ما شوي. رضيش يطلعوا على ريحة. لا في ناس طلعت على ريحة ورجعت تاني على رام الله، لأنه لا شغلة ولا عملة لها، إجت تشتغل في رام الله. في ناس ركبوا الباصات وقعدوا حوالي 3 شهور 4 شهور، وسابوا أريحة ورجعوا تاني على رام الله عشان يشتغلوا، لأنه أريحة فيش فيها شغل. أنت بتعرف أريحة مدينة اه. سياحية وما فيش فيها شغل. اجوا يشتغلوا هنا، اللي بيده صنعة ألمنيو، اللي بيده صنعة حدادة، اللي بيده مكنكة، اللي كل واحد أصلا طلعوا العمال كلهم صنايعية. كل واحد قاعد بدور على الصنعة اللي يشتغل فيها. عارف ايش اللي بتقبلنا حاليا؟ الموجودين اللي بتقبلنا، ومش كلهم يعني، البلدية واخذت كفايتها كمان. انت عارف ايش بيشتغل في البلدية؟ يعني البني ادم مش بده يشتغل ابو عبد. ايش بده يشتغل؟ زبل، مزبوط ولا لا؟ هاي اللي الشغل الموجود حاليا في رام الله، واخذت كفايتها كمان.
انا اشتغلت في شركة 4 شهور وقعدوني، خلص العقد وقعدونا. طب ال4 اشهر يعني هدول ايش بدك تعمل انت؟ مش عارف الواحد ايش بده يحكي، مش عارف بدي يناشد مين ولا يطالب من مين انه يقفوا معانا. وانا بقول لك اياها، انا بدور على شغل، بدورش على واحد يدينا حسنة او صدقة، بدور على شغل عشان نعيش. احنا طول عمرنا عايشين بكرامة وبدنا نموت بكرامة يا ابو حميد. انت فاهم؟ انا بدور على شغل، بدورش على واحد يديني مثلا صدقة اعيش من وراها، لا. انا بدي اشتغل بعرق وبجبينة واودي لاولادي حياة. مش انا لحالي انا بحكي، انا بحكي باسم العمال كلهم. ان شاء الله ربنا يهونها. انا ساعدني بس كمان، عشان يعني قاعد بحاول افهم عليك اكثر القصة، واللي هو بلكي بالنتيجة يعني ساهم الاشي بالمناشدات اللي انت قاعد بتوصلها. بس خلينا هيك الف باء، انت قاعد بتقول لي فعليا انه بعد شهرين انت صار لازم تصرف على حالك بدارك، صحيح. لازم اصرف ولازم على تستأجر حالي، الدار، لازم ولازم تستأجر دار، استاجر، ولازم اكل واشرب مو هنا، ولازم تبعت مصاري على غزة. ولازم ابعت مصاري على غزة. مش كلهيتهم هيك يعني. في ناس وبنحكي قاعدين سنة و6 أشهر هسا أبو محمد، صح سنة تقريبا؟ وست إلك برا. اشهر شفنا الويل يا ابو حميد. انا مش قادر احكي، انا بيني قديش وبينك مش اشتغل؟ قادر. ليش مش قادر تحكي؟ مش ليش؟ قادر افسر ليش؟ يا راجل. لو بدي بفسر حتزعلوا. انت فاهم مين كيف؟ بده لو انا يزعل؟ اهل البلد كلهم حيزعلوا لو انا بدي افسر كيف احنا عايشين يا راجل. بديش انا اضرب في اي جهة من الجهات. احنا متبهدلين يا ابو حميد. اقسم بالله العمال الموجودين في الضفة كلهم متبهدلين. انا لما بحكي لك بقسم لك يعني. مش انه بتبلع ولا بنبين انه احنا بدنا صدق ولا معاناة، لا بدناش. انا بدنا يشوفوا لنا شغل، يشوفوا لنا قصة حياة، يعملوا لنا حل. مش انت خلاص من غزة ولا حد بتطلع فيك. هاي معنى كلامي، ولا حدا بتطلع فيك. بديش اقول لك لما بيجي باللف بيجي بيعرفك من غزة برضاش يشغلك. هاي اللي بدي اوصل لك اياها، مش راضي احكيها. هاي اللي قلت لك اياها، بيعرفوك من غزة برضوش يشغلك. ايش شو رايك؟ هاي اللي جبت لك اياها. كان طيب، بنفع تعطيني مواقف؟ انت قاعد يعني بتحكي لي حكي عمومي شوي، بتقول لي انه بدهمش يشغله، او بتروح انت بتسأل على حدا على شغل، بقول لك انت من غزة ايش شغلك. بنفع تقول لي انت مواقف صارت معك؟ مش قادر والله اقول لك يا احمد. انت فهمتني خلص. انا مش قادر اقول لك ايش اللي صار، لانه لو اقول لك بصعب على حالي. لا، لا، خليني جاي زي ما انا جامد. بهدلنا يا ابو حميد. اقسم بالله تبهدلنا يا اخو. بهدلنا على الاخر، ولا حد برحم، ولا حاسين فينا، ولا مؤسسات ولا هذا. قلت لك اياها، بدونا 700 شيكل كل شهرين ثلاثه. ال 700 شيكل بتكون انت مكسور عليك اجار دار هنا 3 شهور، بغطيش ال3 شهور. في ناس نمت في الجوامع، في ناس نمت في الشوارع، ما عادش تدفع اجار بيوت. واغلبهم سنهم كبير وكبار في العمر، ما بيقدروش يشتغلوا في الطبار، بيقدروش يشتغلوا. انت فاهم كيف يعني؟ الزلمه يعني اللي عمره 60 سنه بيقدر يحمل يطلع فيه على الثاني وعلى الثالث، يحمل يشتغل في البنى، في البنيان بيقدرش يشتغل في البنيان. متبهدلين والله يا ابو حميد، متبهدلين. معاناه ما بتتخيلهاش. ايش ما بخطر في بالك موجود. انا بديش اشرح، مش قادر اشرح عشان اتم ماسك حالي. لا حول ولا قوه الا بالله. انت بتدخن ولا لا؟ اه. محمد بسمح لك تدخن عندك ولا لا؟ مين؟ لا ما دخنتش ساعه ما دخلت. بس محمد بالعادي بدخن، بسمحوا لكم تدخنوا، تدخن محلك ولا لا؟ لا لا لا. لا، وانت لا بتدخنش بالتسجيل؟ لا بدخنش في التسجيل. مدخن كثير انت ولا مدخن خفيف؟ والله الايام هذه اه الله بيعلم يعني. له خاطر ياكل السيجاره اكل الواحد تمو هيك واحده فود. حياه صعبه يا ابو حميد. فيش حاجه فيش قلنا فيها يا رجل، فيش. هسا بقى انا كنت مدخن وبطلت ابو محمد، هاي دواوين قصة انك تتفشش بالسيجارة. لا والله يا ابو هاي حميد. لا هاي والله بنقعد مش. احنا نقولها كمدخنين، بنقولها، بس هو فيش تفشش بالدخان. لا مش دواوين. بتقدرش والله. حاولت ابطله ما قدرتش. ما فيش شغل لي حاجه فيه. مش قاعد مش عارف مش عارف. ما فيش شغل لي في حاجه هيك. لا صعبه.
غالي أبو محمد، أنا كيف فهمت كمان من القصص اللي سمعتها في إشي جهات رسمية، بس بدي أعدهم عشان أفهم كل دور كل جهة شو دورها. مثلا أنت تفضلت وقلت لي إنه في الأونروا بتعطيكوا 700 شيكل. صحيح. في ناس حكت لي على مكتب العمل اللي هو حاولوا أو بيجربوا ينسقوا لكم عشان ترجعوا. مين الجهة اللي هي في السلطة ممكن تكون قاعدة بتتعاطى في الموضوع؟ شفت في البداية كان في حديث على بلدية رام الله والبيرة والمحافظة. كمان كان في لهم دور. بنفع تفصل لي إياهم هاي الجهات الرسمية اللي في رام الله بمحيطكم اللي تعاملت أو إلها علاقة بملفكم؟ وأول شي بلشت الله يرضى عليك من الأونروا، شو دخل الأونروا فيكم عشان تعطيكم 700 شيكل؟ ما انا قلت لك اياها، مكتب العمل نسق مع الانورا بتجيب هي المساعده القطريه. انا استنى افرجيك الرساله، بقدر افرجيك اياها كيف بتجينا، موجوده عندي. إيش مكتوب يعني؟ هي الرسالة من مين؟ من الأونروا ولا من مكتب العمل ولا شيء؟ اقرأ لي إياها بس. ابو حميد، دقيقه يا معك. اخو، بدي محمد عشان يقرأ لأني مش لابس هذا أنا. ماشي. هيا بتقدر تنزل لي هذه نشوفها أبو لا حميد. بس خليه يقراها بصوت عالي. اقراها يا أبو حميد صوت عالي. تم تحويل مبلغ 700 شيكل نقدا من الأوروة بالشراكة مع وزارة العمل الفلسطينية وبدعم الهلال الأحمر القطري. يمكنكم الصرف من الوكلاء نقدي وفوري بدون أي عمولة أو خصم، ليس إجباري على مشتريات شركة الوكلاء. فهمت يا أبو حميد من وين؟ من الهلال الأحمر القطري مع التنسيق مع الوكالة. طب هذه أنت وين سجلت اسمك؟ مع مين؟ مع مكتب العمل؟ مكتب العمل اللي نسق أول ما إجينا اتبل فينا، والمسؤول علينا حاليا مكتب العمل. يعني أنت فعليا مكتب العمل أول إشي رتب لكم، سجلتوا أسماءكم، عملكم حصر وبلش يعملكم معونة شهرية اللي هي 700 شيكل. مش شهرية، كل 3 شهور أو كل 3 شهرين. شهور 700 شيكل. أو شهرين. يعني هذه منحة حتى، مش اللي هي إشي لا ثابت مش بمعنى إنه ثابتة. كل شهر بيعطوكوا. لا مش ثابتة، هم هي بس يجيبوا مساعدات من برا بيعطونا إياها عن طريق الإنورا والهلال الأحمر القطري. بتجينا كل شهرين كل 3، أما ما بتيجي كل طيب شهر. ومكتب العمل برتب لكم أشياء تانية؟ يعني أنت بدخل عليك نهائيا غير ال 700 إطلاقا. شيكل هدول؟ إطلاقا نهائي لا، ولا إشي. طيب ال الحديث عن البيوت والمناطق، البيوت ليه مثلا في رام الله وفي جنين لسه في مناطق مهيئة لعمال غزة وموجودين وقاعدين فيها، في رام الله لا؟ ما بعرفش، هذا الإشي برجع بتعرف للسلطة. انت عمال، بتعرف انت ايش عمال بطول كرم او جنين؟ فيش في طول كارم بس موجودين، ولا في جنين موجودين في أريحة وفي نابلس. أما في جنين وفي طول كارم ما فيش مواقع إنهم يقعدوا العمال، لا، بس في نابلس وفي جنين، في هذا في أريحة. هاي العمال الموجود يقعدوا، وبعدين والله ابو بقعدوا. محمد، والله ورسوله اعلم انه فيه لا مطرح لا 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 لا، بطول كرم، والله ورسوله اعلم انه في بيت الضيافة تبع البلدية. أنا بعرف يعني هيك انا فاهم. موجود العمال اللي هو موجود، بعرف في أريحة وفي نابلس، هاي اللي بعرفه أنا. أما ما حدش عرض علينا إنه إحنا نروح ياما على جنين أو على طول كرم. قالوا فقط اللي هو أريحة ونابلس، هاي اللي قالوا لا لنا لا اطلعوا فاهم عليها. فاهم، انا بقول لك بس انه في ناس كمان دخلت على جنين، بتعرف لانه الحواجز، وكمان دخلت على طول كرم. تمام. وفي تعامل بس بحاول اشوفه انه هو مش نفسه بكل البلاد. يعني اللي برام الله في تعامل، بأريحة في تعامل، نابلس في في تعامل. الخليل فيش، في في الخليل الخليل فيش. فيش. فيش إلا في رام الله، برام الله قصدي، لا ما فيش. المفروض يكون يعملوا موقع في رام الله، لأنه أغلب العمال بيشتغلوا في رام الله. تعرف رام الله المنطقة آهلة في الضيوف اللي بيجوها، وبيقدر يمشي حاله هو. يعني في ناس هنا بتمشي حالها، بتشتغل يوم يومين 3 أيام في الشهر 10 أيام في الشهر. في الشباب الصغيرة بيقدروا يدبروا حالهم، أما اللي السن الكبير اللي زينا ما حدش بيقبلوا يشغلوا. طيب ابو محمد، بالاول الصحافه والاعلام اجت عملت لكم تغطيه كثير كبيره، وانا قاعد يعني شكرا انك انت تغطية وافقت تعمل تغطية معي هذا الحوار. تغطية اسمح لي. إعلامية قوية عملتها علينا بالاول الإعلام بس الصحافة. بعدين شفت انه في موقف سلبي، ماخذين موقف سلبي انتم اليوم من الصحافه والاعلام. ما حدش بيسأل علينا، لا صحافة ولا إعلام يا أبو حميد، ولا حد بيسأل. بقول لك في عمال ماتت توفت،
ولا بتنذكر إن هذه العمال هذه كمان اللي بتموت ولا حد بنذكر. يعني بيجوا 2 3 من هاللي بيعرفوه بياخدوه خلاص الله يسهل عليه. انت دفنت بايدك ناس لا أنا والله رحت عزيت ناس توفت. بتعرفهم؟ عن طريق الشباب يلا روح نعزي هذا توفى. ما أنت عارف هنا الشباب بيعرفوا بعض أغلبهم. توفى فلان يلا روح نشوف مين كيف وضعه. هاي النظرية. فيش حدا بيسأل يا أبو حميد. وصرتوا عاملين لحالكم عيلة مع بعض، جمعة لا مع والله يا بعض؟ أبو حميد لا والله الكل بتبهدل والكل متفرق. بس بنشوف بنعرف بعض. إحنا من وين كنا نعرف بعض في الردانة قاعدين مع بعض بنشوف بنسلم على بعض بنسأل على بعض كيف وضعك والله قاعد كيف وضعك والله متبهدل كيف وضعك. بنسأل بعض الوضع متبهدل والله يا أبو حميد متبهدلين العمال. أنا بقول لك وبرضه برجع بناشد أهل البلد وبناشد السلطة وبناشد المؤسسات الأجنبية والحقوق الإنسان إنهم يقفوا يتعاملوا مع العمال بروح. لأنهم هدول انت البلد بدون عمال ما بتنشئش. لأنه هم العمال اللي بينشئوا البلاد هدول. إحنا اللي بننشئ البلد من بنى من صناعة كل إشي العمال. يعني المفروض مش إنه خلص اللي صار إنه خلص نهملهم هدول. إحنا بلدنا راحت كلها يا أبو حميد وأنت بتعرف الكلام هذا. بيوتنا وسياراتنا ومحلاتنا وبلدنا وولادنا وأهالينا كلهم راحوا. يعني أقل ما فيها أنت تيجي تقف مع واحد مقطوع لازم تقف معه ابن بلدك هذا. تديلوش صدقة ولا تديله حسنة شغله. طب يا ابو محمد، انا كمان كنت فاهم اشي، صححني اذا انا غلطان. تفضل. بالاول كان في احتضان اجتماعي يعني كبير موجود. انا بقدرش اسال في حاله طول كرم، لانه طول كرم وجنين اصلا يعني انضربت. اللي متاكد منه انه الناس كانت تتسابق فعليا على توفير احتياجات هذه الناس تحديدا، هذا صحيح متاكد صحيح منه. هذا صحيح. برام الله واضح لي انه في اشي مختلف برام الله فيش يعني. حد. برام الله ما فيش حد بتطلع على حدا. فيش حد بيسأل على حدا يا ابو حميد. وانا على فكره دير بالك انا بقدرش اطلع من جنين من رام الله للخليل من رام الله لأريحة من رام الله لجنين. احنا بنقدرش نطلع. هلا هي جايها حرية الحركة. بدي بس عشان اتاكد منك، الحالة الاجتماعية في طول كرم لما كنت بسأل لحد تسجيل هاي الحلقة بقولوا لي لما صارت قضية النزوح من المخيمات اللي بصيب الناس اللي بصيب الجماعة يعني اللي زي حالتك، بصيب الناس فعليا اللي في طالعة من المخيمات او النازحين والعكس، لانه البلد فيها طامة كبرى موجودة في نابلس وفي جنين. صحيح. بحالتك انت لما بتقول لي انه ما فيش حدا بتطلع على حدا برام الله، حتى لا من البداية نهائي. بتقول لي فيش حدا بتطلع على حدا برام الله؟ نهائي من البداية. ليه رام الله بشكل خاص هيك؟ بعرفش كيف. انا من هذا اللي انا مش اللي عايز افهمها. انا هذا اللي يعني بدي انت هاي افهمه. فكرة موجودة انت براسك انا هسه سألتها، ولا هي عند انطباع عند زملائك واصحابك انطباع العمال؟ عند شباب كلهم الا من رحم ربي. ما بقدرش اقول كل رام الله الا من رحم ربي. يعني بتمنوا لو انهم طلعوا او قاعدين في بلد تاني؟ صحيح. انت وين كنت بتتمنى لو انه حظك وقع بدل رام الله؟ والله انا ما جربتش اطلع غير رام على الله. السمع على السمع. طول كرم كنت وجنين. بتحب تكون وين؟ طول كرم طول كرم وجنين ها؟ وجنين. والله اهل جنين ناس طيبين ممكن يشغلونا. بس انت بتعرف وضع جنين فيش فيها شغل. وضع جنين يعني الامن تعيب بنقدرش احنا نعيش غير. احنا عشان هويتنا غزة نقدرش نعيش غير. فالافضل ان احنا هنا في رام الله نعيش. طب انا وصلني شعور انكم انتم زي المطاردين، يعني هذا عمال حقيقي؟ 100% كلامك. كيف؟ بتقدرش يعني تتنقل من محافظة لمحافظة نهائيا. ان بيشوفوا هويتك بحملوك. بياخدك الجيش على الحواجز. وين باخدك بعد ما يحملك؟ ما بتعرفش انت وين بتروح عاد. ما بجنت في اللي طلعوا ما جاتناش اخبارهم وين راحوا. يعني انه تسأل مثلا روح ما طلع ما طلعش ما بتعرفش شيء عنه خلاص بياخدوه مجهول. انت فاهم كيف الوضع عنا. يعني كمان تقدرش تتجول. يعني بنطلعش احنا هان وهان بنتجولش برا بنطلعش بننزلش. بنتمنا قاعدين يعني ملتزمين.
انت فاهم كيف؟ ملتزمين يعني، مبعدين عن كل اي شيء. انا الوضع عندنا مش سهل يا ابو حميد، الوضع الامني عندنا مش سهل بالمره. طب في اي تحذيرات امنيه اخذتها انت رسميه انه تتحركوش تطلعوش دير بالكم بيعتقلوكوا؟ احنا شايفين بعينينا، مش حناخد هذا. ما حدش بوجهنا يا ابو حميد، ما حدش سائل علينا. احنا ما حدش سائل علينا، ولا حد بوجهنا، ولا حد بقولنا وين انتم. فيش دائرة مسؤولة علينا نهائيا، ولا حد بقول لنا، ولا بني آدم بيسأل، ولا بيجي يعني كيف أقول لك إياها؟ مفلوتين منسيين. أنت فاهم كيف؟ منسيين، إحنا منسيين. فيش أي جهة بتسأل ولا إلها علاقة فينا. إحنا مكتب العمل اللي هو مسؤول علينا في 700 شيكل وخلاص، غير هيك ولا في أي شيء نهائيا. حتى بتجي لك رسالة إنه إجتك، اللي قريت خليك الأخ أحمد يقرأ لك إياها، أخ محمد، إنه بتجي لك 700 شيكل كل شهرين 3. غير هيك ما فيش شيء. إيش بصير معانا، إيش بصير لنا أحداث، إيش، ما فيش شيء، ما فيش أي حدا يعتني فيك. كانت أولها مسؤولة علينا اللي هي الأخت ليلى غنام، أولها، أول شهر. يعني مركز إيواء إنه يخلوه في رام الله إنه ما فيش. وإحنا لما طلعنا أيامها على أريحة، طلعنا على عدي السلطة، عملت تنسيق. أنت شوف، ده أنبهك على حاجة، لما إحنا طلعنا على أريحة السلطة عملت لنا تنسيق عشان نخش أريحة. أنت فاهم كيف؟ يعني الأمور صعبة. إن إحنا هنا عمال غزة نقدرش نتجول، ولا بنقدر نطلع على شغل وعملات تانية. واللي رجعوا من اريحه برضه واللي رجعوا من اريحه على رام الله اللي قلت لي عنهم، هدول كمان اخذوا تصريح؟ هدول كل واحد دبر حاله، ها. كل واحد دبر حاله. يعني يا مغامر، يا بنمسك، يا خلاص، لأنه بده يعيش. بسمع رام مفهوم. الله بسمع رام الله فيها شغل، لكن بيجي على رام الله هنا بالوقعد بيلاقيش شغل. يعني في ممكن شباب اشتغلوا، الشباب ده صغيرة ممكن أقول لك اشتغلوا، أما السن الكبير اللي زينا ما حدش يشتغل. وانت قلت لي هسه عشان كنا بنعدد قبل شوي الجهات الرسميه، قلت لي فعليا انه الست ليلى غنام هي اللي كانت مسؤوله عن ملفكم. أولها كانت هي المسؤولة علينا، وكانت تجينا على الردانة وتيجي تسأل علينا وعلى فكرة كانوا يجيبوا لنا كل شيء، يعني احتياجات، ملابس. أول شهر ما حدش قصر من المؤسسات، ما حدش قصر نهائي أول شهر. لكن بعدها خلاص انتهت، فجأة كل شيء انتهى عنا. حتى المية كانوا يجيبوا لنا إياها بالسنة بالمشاطيح، بعد شهر كلها انتهت، ولا شيء صاروا يجيبوا. بعد شهر تقريبا، يعني شهر وأيام كل إشي وقف. ايش اقول لك يا ابو احمد؟ متمهد ليش طب لي هيك صار؟ انت شو بتفسروا الاشي بينكم وبين بعض؟ تفسيرات كبيره يا ابو احمد. احنا ها زي منسيين، ايش؟ منسيين، احنا ما حد سال يا ابو علينا. محمد، يا ابو محمد، الله يرضى عليك، ايش بتضلك بدي تقول لي اقول منسيين، لك؟ انا عارف انك منسيين. لا قل لي شو ايش بدك بدي تقول اقول لي، لك؟ قل ايش لي. بدي اقول لك؟ فيش حدا مهتم فيك، يعني انت ها ليش بدك ماشي، بس انا ماشي. فهمني، انا هلا انا بدي افهم قصتك كويس. بتقول لي انه اول شهر كانت ليلى غنام جاي وكنا نشوف الفيديوهات وكانوا بركضوا ركض. رام الله تحديدا مختلفة عن بقية البلاد، طول كرم وجنين قصة تاني يعني. في انا غاد بحكي لو على انا رام الله. بسجل مع لو بسجل مع حدا غاد بلاقي الاشي مختلف. برام الله واضح انه في اشي مختلف. صحافي واعلام اجت بالاول والناس هبت من كل محل بدها تساعد صحيح صحيح. وتجيب اكل وشرب وفرشات واغراض ومش عارف كل ايش. شيء اول شهر قلت لك ما حدش وما ضلش قصر. مسؤول رسمي مزاركم مش، وبعدين شو صار؟ وين راحوا ب... هدول كلهم؟ بعديها كلها حطونا في الباصات اجباري، اجباري. دير بالك، جابوا الباصات اجباري واخلوا رام الله، رغم انه ما حدش عمل اشي يسوء لرام الله. يعني ما حدش من الشباب عمل اشي يسوء لرام الله، ما حدش اي شيء عمل يسوء. احنا طلعنا طلعونا من رام الله اجباري. يعني اول وين ليلتين طلعوك من رام الله؟ طلعونا يعني في الباصات اجباري. انا ما رضيتش اطلع في اه. الباصات، سحبت حالي وطلعت على جنب مشيت. تميتني ماشي مش عارف وين رايح. انا بديش اسيب رام الله، لانه رام الله كامنيا احسن منطقه إلنا. رام الله كامنيا منيحه وهاديه بالنسبه لعمال غزه، هاديه.
وقلنا فيها حركة شغل، لكن لقيت أنا بدي أطلع على برا رام الله، بقدرش أطلع برا رام الله يا أبو حميد، تقدرش تغادر. لا واضح. أبو محمد، كل هذا الميمع اللي أنت فيها هسه وقلبك فعليا، يعني أنا شايفك من أول ما تسجلنا ولما اتصلنا بالأول عليك وأنت عقلك في غزة أو عقلك مع العيلة، مع أولاده. هاد شو قاعد بصير فيك فوق كل هاي هم بيعرفوا أنت شو قاعد هذه العذاب تمرق؟ يا أبو حميد، هذه العذاب، هم حاسين. الله يعينهم على اللي حالهم، الله يعينهم، الله على اللي عندهم. أنا بقدرش أشيلهم همي كمان، أجي أقول لهم بصير معايا 1 2 3 مش ملاقي شغل، مش ملاقي كذا، بقدرش أشيلهم فوق اللي هم شايلينه. أنا كل ربع ساعة، كل ساعة بلف على أولاد واحد واحد على التلفونات، كيف أنت، إيش أخباركم، إيش عاملين، بطمئن عليهم. هذه عذاب لحالها يا أبو حميد، أقسم بالله هذه عذاب لحالها يا عم. إنك أنت كل شوية تسمع خبر على التلفزيون، على شاشة التلفزيون، أو بيجي واحد بيقول لي والله المنطقة هذه صار فيها كذا، أنتوا بخير، أنتوا بخير. على هيك شغالين إحنا، على هيك شغالين. إذا شركة جوال مش رحمانة بقت تنزل لنا دقائق لغتها ويقول لك لا أنت فرم الله. هي شركة جوال كمان، يعني شركة بغني عن كل الدنيا، نازل تعمل لك، قادرة تعمل لك فواتير بمجاني، لا إن ما عبتش كرت تقدر تصل لأولادك. بيجي بيقول لك بقوا ينزلوا لنا 200 دقيقة مساعدات لأول الحرب. هلقيتها قطعوها لما بيعرفوا انه جوالك فرم الله، انت فرم الله، بيقطع عنك المعونة. شركة جوال نفسها بتقطع عنك الدقائق انك تطمئن على عائلتك، بقول لك لا انت فرم الله. بفكرونا احنا فرم الله باللوم قاعدين الافات. شركة جوال لحالها كمان هذه، ما دفعتش اللي عليك بتنقطع فاتورتك، بقول لك لا انت مش في غزة، انت فرم الله. بفكروا فرم الله احنا شغالين من لم الافات قاعدين. بقول لك من وين ما كان احنا متبهدلين يا احمد، من وين ما كان، من اي جهة تروح انت متبهدل. مش عارف ايش بدي احكي، الواحد بقول الحمد لله وخلاص. أنا بدي أترك لك المايك إذا بدك تحكي أي إشي، أي رسالة، أي قصة، يعني هذه مساحتك لأي إشي بدك تقوله أو بتحب تحكيه. انا بقول اقفوا مع عمال غزة، عمال غزة منكم وفيكم، اولادكم بلدهم راحت وعيالهم راحت ودارهم روحت. في عندك هنا شباب كل عيلته راحت، فضل لحاله هنا، فضل لحاله. اقفوا معاهم، شغلوهم، ساعدوهم، يقدروا يساعدوا اهاليهم في غزة. احنا شعب واحد، ولاد وطن واحد، مش احنا جايين من برا هنا ومرميين عليكم رامي، لا، انتوا المفروض هنا كليتنا نبقى ايد واحدة. هذا اللي انا بطالبه، بطالب الحكومة وبطالب مكتب العمل يكون يعني انشط من هيك بالنسبة للعمال، يوفر لهم عمل. مكتب العمل احنا ملتزمين، احنا جينا على حاليا احنا على كشف مكتب العمل. مكتب العمل المفروض يوفر لنا عمل، يوفر لنا، يعني ايش اقول لك، كيف مش عارف كيف اشرح لك اياها. قد ما بدي اشرح مش هتفهمونا، قد ما بدي انا اشرح انتم مش هتفهمونا، لانهم مش ناويين يفهمونا يا ابو حميد، وهم عارفين وحاسين كل شيء. بس اللي ايده في الميه ما زي اللي ايده في النار، هاي اللي بقدر اقول لك اياه. والله يعين هالشباب، مسطره تسطير بحالها، في اولادهم مش قادرين ياكلوا، ناس حياتهم عذاب، اولادهم عايشين في جوع وعايشين في خيام، ونص اولادهم توفوا استشهدوا. ايش بدك تحكي؟ لمين بدك تناشد؟ خلص ايش بدي يقول الواحد؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. هاي اللي بيقدر يقوله الواحد. ولا حول ولا قوة الا بالله. أبو محمد، يعطيك ألف عافية الله يعافيك ابو حميد. وشكرا جزيلا. واعذرني على كثر الظن بالأسئلة، أنا عارف إنك أنت مثقل أصلا، يعني مثقل باليوميات ومثقل بالتحديات اللي قاعد بتواجهها، الحمل ومثقل تقيل، كمان. الحمل تقيل يا احمد، اللي شايلينه احنا، اللي احنا شايلينه لا جبال ولا جمال قادرة تحمله، واحنا شايلينه. أنا للأمانة بدي أقول لك إنه أنا متفاجئ جدا، يعني هادي لما صار موضوع الحلقة بدنا نشتغله أو بدنا نعمله، وقعدت أبحبش وأدور على القصة،
يعني تفاجأت بكمية التفاصيل اللي هي إحنا ما بنعرفها، أو كنا معممين نماذج اللي أنا بعرفه من محيطي في طول كرم، معممه على كل محل. بس تفاجأت جدا بأنه رام الله تحديدا يعني في لإلها نقاش آخر، في لإلها وضع آخر. وبتعرف مع زحمة الأخبار انطبعت بأذهاننا صورة التضامن اللي شفناه بأول يوم، يعني بأول شهر. هسا انت اكدت لي انه في فارق كبير بين اول شهر وما بعده، فممنون لك على هذا الحوار، شكرا. انا بعرف قديش يعني ثقيل عليك. اختلاف من الأرض للسماء، مختلفة من الأرض للسماء الدنيا يا أبو حميد كلها. أبو حميد أنا مش قادر أحكي على كل حاجة على هذا مباشر. الوضع صفر. أنت عارف إيش الوضع صفر يا أحمد؟ الله يعطيك الف عافية. الوضع صفر صفر صفر. بدوش الواحد لحسه يقول لك بيحكي عن مباشر بده يشحت ولا بده يطلعوا شباب غزة كيف وضعهم ولا كيف حياتهم. بيشحتوا قاعدين. لا مش مستعد أزل حالي وأقول لواحد ساعدني ولا واحد يقف معايا. بقول له شغلني يا أحمد. بقولوش يعطيني صدقة ولا تصدق علي لا سمح الله، ولا بدي حد يتصدق علينا. بس المفروض يا أحمد يشغلونا. أقسم بالله يعني هذه حياة عذاب إحنا قاعدين بنعيش. أنت أجار البيت لما تتأخر عليه بيقول لك يلا خد حالك واطلع برا يا أحمد. حسبنا الله ونعم الوكيل على اللي جرى يا شيخ. يعطيك العافية وشكرا جزيلا أبو محمد. الله يعافيك أبو حميد، الله يسعدك يا رب.